هي يعني؟ ايه كل شيء. واحدة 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 واحدة، لا تصعب. نكمل الصف. اخوي هلا. يلا.